السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيدة بلقاء بكم مجددا في هذا الفيديو. سوف ننجز تمارين الصفحة 57 من تقويم ودعم نهاية الأسدس الأول. الصفحة 57 نبدأ بالتمرين السابع l'exercice 7. Pour aller à l'école, Erige parcourt une distance de 500 mètres le matin et autant le soir, c'est-à-dire la même distance le soir. Combien de kilomètres a-t-elle parcouru en 5 jours? Alors d'abord, on va calculer la distance parcourue pendant une journée, c'est-à-dire 500 mètres le matin et 500 mètres le soir, égale 1000 mètres. Combien de kilomètres a-t-elle parcouru en 5 jours? Alors d'abord, je vais convertir en kilomètres pour faciliter le calcul. 1000 mètres, c'est 1 kilomètre. يعني عندما أضع 1000 متر في جدول التحويل سوف أحذف الأصفار وأحصل على 1 كيلومتر. هذا بالنسبة ليوم واحد. بالنسبة ل5 أيام سوف نأخذ 1 كيلومتر المسافة المقطوعة في يوم واحد وأكررها 5 أيام، سأحصل على 5 كيلومتر. En 5 jours, Erige a parcouru 5 كيلومتر. التمرين الثامن. أنشئ زاوية قائمة وأخرى حادة وثالثة منفرجة باستعمال الأدوات الهندسية المناسبة. إذا لم يحددوا بالضبط أي زاوية التي أضع لها الرأس A ولا التي أضع لها الرأس B ولا التي أضع لها الرأس O. أنا سوف أبدأ بالتسلسل. زاوية قائمة سوف أضع هي الأولى، ثم حادة، ثم منفرجة. القائمة سأحتاج إلى المزواة، ضروري أن أحتاج إلى المزواة. سوف أضع الرأس هنا في هذه النقطة. سأتعمد أن أضعه بشكل مائل، ممكن أن أضعه هكذا أفقيا، هذا هو الشكل المألوف والمعروف، لكن أنا سأضعه بشكل مائل كي نعرف أن حتى هذه الزاوية هي زاوية قائمة. الزاوية الحادة هي التي أرسم ضلعها الأول هكذا، والضلع الثاني لا يمكن أن يكون زاوية قائمة، فهو أصغر من الزاوية القائمة. الزاوية الثالثة سوف أرسم الضلع الأول ثم الضلع الثاني. إذا سوف أضع المزواة هنا. سوف ترون بأن المزواة توضع ويبقى متسع في الزاوية، هذه الزاوية المنفرجة. التمرين التاسع. أضع وأنجز العمليات. عندي العملية الأولى طرح والثانية جمع. إذا 9525 525 967 هذا الطرح. 5 ناقص 7 لا يمكن، 15 ناقص 7 8، 2 ناقص 7 لا يمكن، 12 ناقص 7 5، 5 ناقص 10 لا يمكن، 15 ناقص 10 5، 9 ناقص 1 8. هذا الطرح. عملية الجمع سوف أضع 7325، هنا سأضع 982. هذه عملية جمع. 5 زائد 2 7، 8 و2 10 أحتفظ، 9 3 1 13، 7 زائد 1 8. إذا هذا يسمى الفرق وهذا يسمى المجموع. La différence et la somme. التمرين العاشر. أتمم التحويلات في الجدول كما في المثال. عندنا 3 هكتومتر و25 مترا، سأحولها إلى الديسيمتر. سأضع هذا الصفر هنا وتصبح 3250. بنفس الطريقة سأضع 7 في الديكامتر و9 في الديسيمتر. أريد هذا القياس بالسنتيمتر، أصلا 709 بأكملها بالديسيمتر. سأضع هذا الصفر، هذا ديسيمتر. كي تحول إلى السنتيمتر سأضع صفرا هنا
وتصبح 7090. عندي 800 سنتيمتر. السنتيمتر هو رقم الوحدات. خانة السنتيمتر سأضع فيها رقم الوحدات، ثم الصفر الثاني، ثم 8. أريد بالمليمتر، القياس بالمليمتر، لكن قبل ذلك أنا أريد 8. 8 لوحدها بالمتر، وبالمليمتر سأحصل على 8000. التمرين 11. أحدد بوضع علامة في تحت الصيغ الصحيحة لحساب قياس محيط المستطيل. محيط المستطيل هو الطول زائد العرض زائد الطول زائد العرض. كي نختصر هذه الكتابة أنا أضع الطول زائد العرض الكل مضروب في 2، يعني هذه الصيغة الثانية. عندي 5 زائد 3 فقط طول واحد وعرض واحد، هذه كتابة خاطئة. هنا الطول زائد العرض 5 زائد 3 الكل في 2، كأنني قلت طول آخر وعرض آخر، إذن هذه الكتابة الصحيحة. نرى هنا 5 و2 بالضرب، يعني 5 مرتين زائد 3 مرتين. هل هذا صحيح؟ إذا فكرنا جيدا أن 5 في 2 تعني الطول والطول، والعرض 3 تعني 3 و3، يعني هذا هو المحيط أيضا. حتى هذه كتابة صحيحة، هي مختلفة في الصيغة عن الأولى لكن نفس الشيء. كي أتأكد سأقوم بعملية حسابية. 5 زائد 3 تساوي 8. 8 مضروب في 2 16، إذا عندي هنا 16 سنتيمترا. أحسب هنا 5 في 2 10، وهنا 3 في 2 6. 10 زائد 6 16. إذن الكتابتان صحيحتان. التمرين 12. لدينا مربع. أحدد بوضع علامة في تحت الصيغ الصحيحة لحساب قياس محيط المربع. محيط المربع لا نقول الطول والعرض كالمستطيل، بل نقول الضلع، لأن الضلع هو نفسه 5 5 5 5، يعني 5 زائد 5 زائد 5 زائد 5. هذه الصيغة، هذا جمع متكرر. أو 5 مضروبة في 4، يعني الجمع المتكرر تحول ضربا. أما 5 في 2 تعني فقط ضلع أفقي وضلع عمودي، لكن أين هو الضلع الأفقي الآخر والضلع العمودي الآخر؟ هذه كتابة خاطئة. إذن أعزائي أنهينا إنجاز تمارين هذه الصفحة. لا تنسونا من الدعم والتشجيع بالضغط على زر الإعجاب، زر الاشتراك، تفعيل الجرس، مشاركة الفيديوهات مع الأحباب والأصحاب. إلى اللقاء.